Oui، انا جايه، بغيت الحولي د العيد، بغيت الحولي د العيد. هذاك هو علاش كنقلب. ها ديال الدراوش. هذا حتى هذا دايز العيد، هذه حوليه. 6 شهور هاي، هذه عندها 6 شهور، هذه راه دايزه. شحال هاد الحوليه؟ هذه ب 28 ونص. 28 ونص. هي عطاوها لك. مزيانه. هي باش بغيتي تبيع؟ هي باش شارين. هي باش السوق. شحال بغيتي تبيع؟ السوق راجع، ودا كون عطاونا عا فلوسنا نمشيو بحالنا. ياك لقيتي السوق طايح؟ السوق طاح. شحال تقريبا هاد السوق ديال اليوم باش طاح؟ السوق ديال اليوم راه غادي يكون طايح ثاني بواحد لا 2000 ريال، ب 2000 ريال غادي كيطيح السوق. الله يجيب التيسير، الله يسهل عليكم. اذا مشاهدينا، نشوفوا هاد الحولي وهذا ونسولوا الاخوان. سلعة الدراوش promotion، والله الا سلعة الدراوش. هذه سلعه ديال الدراوش. سلعة الدراوش. اش من مرقد هذا؟ هذا ولاد فارس. ولاد فارس. أييه. اذا نشوفوا معايا مشاهدينا، عاد باش ناخذوا فكرة على الثمن، شوفوا معايا هذا، عاد ندوزوا لهذا. كاين هذا وكاين هذا. لا، نشوفوا هذا ونعاودوا ندوزوا لهذا باش تاخذوا فكرة على الثمن. هذا شحال؟ دابا اللي عاطيني السوق رزاق الله، عطاوني فيه 54. شحال انت زعما بغيتي يقنعك؟ قلت لهم 3000 درهم، 3000 ما عطاوهاش ليا. les aiguilles 54000 ريال ديال دريوش الثمن. جات في 54. 54 فاش السوق. يعني الا زاد غير شوي الواحد يدي. وزادوا شي 100 درهم وشنو هو نبيعوا، ماشي مشكل. اذا نشوفوا معايا مشاهدينا، هذا تعطات ليه 54، اللي تزاد عليها ثمن يقول الله. مناسب، كيقول كاين الثمن هذاك كيدير 3500 درهم، اليوم ناقص 500 درهم في الحول. ياك. خوتو بعناهم ب 64 65، خوت هذا. يعني السوق اليوم نازل ثاني. السوق نازل. لاحظنا دابا، شوف انت شتي، تقريبا شهر هادي وانا كنحاول انني نمشي لكاع الرحبات مرحبا. ديال الاقليم وهذا، لاحظنا بان كل سوق غادي وكينزل. دابا ومازال الوجد غيدخل. ومازال غيهبط السوق، السوق كيهبط نهار، السوق على سوق كيطيح، اييه. اذا كما شفتوا معنا مشاهدينا، هذا الراي ديالو هو، الا بغيتي تعطي الراي ديالك مرحبا. هذا الراي ديالو، كما كتشوفوا معنا هذا الحولي 54. عطاونا 54. ركزتي عليه باين. ركزتي عليه باين هذا والله الحولي الا ديال موجود. 54. والله الدراوش الله ينفعهم. سير زعما كتلعب. واخا. لا والو، نشوف. ما كاين حتى حاجة. ما كاين حتى حاجه، يعني ما فيه حتى شي عيب اللعيب. لا والو. نعم. شكرا لك. نشوفوا هذا تا هو ديالك؟ اييه. شحال هذا؟ عطاو 92. شحال بغيتي تبيع؟ قلنا لهم 110، 110 ما عطاوهاش لينا. حتى اش من مرقد حتى هذا؟ هذا تا هو ولاد فارس. ولاد فارس. اييه. ها انتم مشاهدينا، هذا عطاوه 92، هذا عطاوه 92 كما كتشوفوا معنا، والاخوان كيقولوا بان السوق اي، السوق كينزل وكنقولوا غادي السوق مازال يطيح. بغيتي تخلي النمرة ديالك اللي التليفون؟ خاصها شي حاجة مرحبا، وكنتعاون مع 06 15 40 32 72. عندك شي courrier؟ كاين ال courrier، كاين كلشي. فين عندك؟ في ولاد فارس. ولاد فارس. في ولاد فارس. عاود الرقم ديالك باش اللي بغى 06 يجي عندك. 15 40 32 72. هذا الرقم ديال هذا الاخ، اللي بغى شي حاجة يقدر يمشي عنده ولا يتواصل معاه. الله يسهل على الجميع، نتمناو كل شيء الله يسهل عليه. مرحبا، كي داير السوق اليوم؟ السوق زين اليوم. عامرة جماعة الفقراء؟ عامرة مزيانة والثمن مناسب. الحمد لله. كل شيء عيد، كل شيء عيد ان شاء الله. الحمد لله. ان شاء الله، الله يخليك لينا ويطول لنا عمرك. الله يكبر بك. الله الله يحفظك. يخطيك، الله يسر اموركم. نشوفوا مع الاخ، نشوفوا، اجيو معنا مشاهدينا تشوفوا، قال لك شي حاجة مليحه. اذا كنجدد الترحاب بكم، حنا الان بجماعة الفقراء، جماعة الفقراء اقليم خريبكا. الاخ غادي يوري لينا داكشي اللي جاب هو للسوق. اجيو نشوفوا هذا الاخ السلعة ديالو، تا هو قال لك اجيو تشوفوا شنو متوفر. شوفوا معايا هذا الخير، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا معايا هذا الخير، عاد غادي ناخذوا فكرة على الاثمنه ويقول لنا فين. شو ما شاء الله، شوف ما شاء الله. خير مولانا تبارك الله. حاول انك تاخذ فكره، خذ الصورة. ناري مشى وغيرجع. خير مولانا تبارك الله. شوفوا تبارك الله، حتى تاخذوا فكرة على الصورة وتاخذوا فكرة على الحواله، وعاد نشوفوا الاخ يعطينا فكره، ولا بغى يخلي لكم نمرتو ديال التليفون يخليها لكم، يعني اللي بغى يتقدى من عنده. تبارك الله باينة الجودة، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله. ها انتم شوفوا الاخوان تيحاولوا يوريو لكم باش تاخذوا فكرة. حنا الان كنتواجدوا مرة اخرى، كنذكر متتبعينا اننا كنتواجدوا بجماعة. الفقراء، يعني جماعة الفقراء هكا باش معروفة اقليم خريبكه. الاخ اجي حدايا باش تعطيني فكرة على الاثمنه وتعطيني المرقد ديالهم، ولا بغيتي تخلي نمرتك ديال التليفون اللي شاف هذا الخير وبغاه يتواصل معاك. اجي حدايا، اعطي الاخ يشد هذاك. اجا خويا حدايا. اذا مشاهدينا شفتوا خديتوا فكرة على الحواله، ومازال نعاودوا نقولوا لكم من بعد ما ناخذوا عليهم المعلومات. اش من مرقد هادو؟ المرقد ديال هنا ديال خريبكه. ديال هنا. اي ديال الفقراء. ديال الفقراء. أي. هذا دابا اللي شاد تبارك الله في يدك شحال؟ هذه دابا شارينا لواحد الصديق. كاين هنا المشرى ب 70 3500 درهم، كاين ب 60000 ريال، كاين شي حاجة ب 58. دابا هنايا اغلى واحد في هادو شحال؟ ب 70. ب 70. 70 باش كاين هنا، كاينين 8 الحبات ب 70000 ريال. تبارك الله. منهم هادو. خوتي هو قال لك 70. لا، السوق الخير اليوم كي موجود. داير اليوم السوق؟ لا السوق مناسب، الثمن طايح شوية، ناقص الثمن. واخا انت فين عندك شي كوري عندك؟ عندي فين اش المحل. من بلاصة؟ عندي المحل كنبيعها في الدار. في الدار. قول لينا بغيتي تخلي الرقم ديال الهاتف ديالك الرقم ماشي حتى اللي بغى يتواصل معاك. عندك السلعة تبارك الله موجودة. موجود الخير، كاين شي واخا حاجة خلي الرقم معينة ديال على الهاتف هادشي. ديالك. 066 77 52 محمد. واخا انا نعاود هذا رقم الهاتف ديال connexion باش نعطيكم رقم الهاتف ديال محمد. عنده السلعة تبارك الله موجودة، قال لك اثمنه مناسبة، اللي بغى يتواصل معاه تمشيو تشوفوا داكشي اللي عنده الا ناسبكم. الدراوش موجودة، السلعة يعني ديال كاين حتى الدراوش الاثمنه اللي طايحة شوية. موجودة ان شاء الله 3000 درهم ولتحت، شي حاجة تبارك الله خير موجود تبارك الله. واخا يلا نعاود معاك رقم الهاتف، انت تنفع وهما يتنفعوا. مرحبا. 06 ديال المواطن. الله يسهل عليكم. 06 60 60 77 77 52 52 64. 64. قناة الشعب مشاهدينا مع ولاد الشعب، تعاونوا مع بعضياتكم، كل واحد يمشي واللي خير يناسبو موجود الثمن. تبارك الله. الخير بنادم موجود. هذا كنصح الناس يشريو دابا. يشريو دابا. ثمن مناسب. مازال ما دخلوش العيادة، انا لاحظت لا، كاع في مازال. الاسواق اللي كنمشي دابا مازال ما دخلوش. لا باقي ما دخلوش العيادة ما الصراحة. عندهمش فين يحطوا. اجي نقول لك ولا شرا عندك انت دابا شي واحد تقدر تشدو عندك حتى العيد؟ نقدر نخلي ديك 10 ايام الاخرى دابا. الأخرى. كيتبيع الجملة، الناس كيجيو يعزلوا داك الشيء غادي يتكرفس. وما نبغيوش نتحاشموا مع الناس. الله يسهل هادشي. عليك، هذا يا هو ربي. المعقول. اذا كما كتشوفوا معنا تبارك الله كاين الجودة، كاين الخير. خلى لكم محمد رقم الهاتف ديالو، اللي بغى يزورو اللي بغى يتواصل معاه. الله يسهل عليكم الاخوان، الله يجيب التيسير. اجي نشوفوا كاين اليوم كما كتشوفوا مشاهدينا، كنتمنى انكم تخليوا لي الراي ديالكم كي جاتكم الرحبه ديال الفقراء. الحاج اجي حدايا، الحاج اجي. الحاج جيتي تشري جيتي تبيع شنو جيتي غير تشوف؟ كنبيع. كتبيع. أي. بعتيها الصباح لا مازال؟ بعت. بعتي. أي. قول لي كي جاك السوق اليوم؟ السوق بركة مزيان. مزيان. مزيان العيادة. انت كساب، ما ضعتيش في داكشي اللي بعتي، يعني بعتي بواحد الثمن ما يضركش. واخا دابا جا مع الوقت قد قد، واخا هلا 5 في جرين قد. جينا مع الوقت قد قد. المهم الحمد لله ما كاينش، ما تضيعش. هادشي اللي بغينا. ما بنادم ما يضيع والو، ما يضيعش ما يضيعش. الحمد لله. وكي السوق طايح، الناس بزاف هنا تيقولوا لي اليوم لا نازل. لا نازل السوق اليوم ونازل تنهار الاربعاء نازل شوية السوق. مزيان، ثمن مناسب. هو ثمن مناسب. ثمن مناسب، اللي بغى يعيد يعيد مزيان وطالع. لا بغى يدير؟ لا العيد. الخير موجود. الخير موجود. يعني من هنا على ما يقرب العيد، حيت العيادة لاحظت ما دخلوش. لا واخا ما يدخلوش، وهادو اللي كيشريو حيت ما عندهمش فين يحطوهم داكشي علاش. هادو اللي كيشريو من عندنا حنا درك راه كيوجدوا للعيد. خص ما يغليوش علينا عاود منين يقرب العيد. لا، دابا لا، ما كيشريو يغليوش. عندكم، ايوا بلاتي الحاج، دابا تيشريو عندكم بواحد الثمن مناسب، نتوما دابا الكسابه ضربتوا عليهم تماره وهذا وجبتوهم للسوق، بعتوهم للبياعه والشرايه، دابا داوهم هما دوك كيبيعوهم لنا في الاسواق على ما يقرب العيد، ما خصهم ما يزيدوش علينا بزاف. ما بدا من زيادة. ولا كاع لا زاد يزيد 1000 2000 شحال بغا يزيد. ماشي شي حاجة كثيرة. ماشي كثيرة، ماشي كاين مال. 1000 2000 ياك. لا لا هذا ولا غادي كياكلها. عيسلك راه هو لا قاعد تشد السوق يطيح فيها 10000 ريال. يعني ممكن داك البياع والشري يقدر يضيع. إيه، كل شيء لما جاش الله داك الشيء هذا ديال الله، اما تزيد اما تنقص. اعطينا فكرة عليه، طايح ولا ثمن مناسب ولا؟ اللي قال لك السوق فيه الثمن ولا ناقص منه الثمن هذاك كذاب. واخا نكون انا شوف الله مع من تلاقيتي تعط الله صافي. اما عطاني الله واحد البهيمة ميسرة جاب الله فيها 2000 ولا 1000 ولا 4000 رانا راه بعتها كنسلك. صافي. ما جابش الله راه نبيعها حتى براس مالها ولا تدي. والله يسهل عليكم، نتمناو حتى شي حد ما يضيع ان شاء الله، حتى شي حد ما يضيع. نشوفوا هذا. جميع السلالات كنديروهم ها. هذا ديال هذه حمرة الراس. منين هادو؟ اقليم ديال خنيفره. خنيفره. اذا شوفوا معنا كما قال يعني الاخ اللي هضر معاكم محمد راه أيه. تيدير قال لك جميع السلالات. دابا يعني على تلقى الوجوه كلشي. بحال هادو راه كان الناس موصينا عليهم هادو انا كاين اللي دابا. تيبغي هادو. دابا غادي نمشيو direct للمواليم هادو دابا. هذا شحال؟ ها انتم شوف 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 معايا هذا. قدام الاخ ديالي انت اللي بثلاثة. خديتيهم 152، يعني شحال جا الواحد؟ على 2600، 2600 درهم. 2600 الواحد. اييه. هذه باش هذا خديتيهم انت؟ باش غتبيعهم؟ هذا تبارك الله، هانت. تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا تبارك الله انتم كتشوفوا شحال؟ 52. 52. 52. شحال يقنعك تبيعوا؟ هادو بايعينهم لواحد الصديق حبيب بحال وجوهكم. غادي شحال ليه. شحال باش بعتهم؟ غادي نبيعهم ليا 100 درهم الحبة، هادشي اللي يعني تزيد 100 درهم. شوف البياع والشراي، شوف ملي كيزيد ديك 100 درهم تتلقاها جد معقوله. عرفتي علاش؟ ونايض مع 3 ديال الصباح ولا 2 ديال هذا وتيجي ويضرب تماره ويقلب لك على الحولي ويزيد لك عليه واحد 100 درهم. بالنسبة ليا شي حاجة من عادي. غادي دير 400 الهوت. كتقولوها بشحال خديت؟ بشحال عطيني خديت؟ الربح ديالي. كيعطيك 100 درهم الراس حلالا طيب. فعلا واخا هذا يجي حلال هو انت طيب. واخا يجي للسوق ما غيشريش هو هاد المشرى هذا. بطبيعة الحال بحال والله دابا ما انا نشري ندخل يا أختي. السوق راه ما نعرفش لا ما نتقدى. عليكش. ما غاديش نعرف. وراه موجودة السلعه، راه كاينه 170 راس من 3000 درهم ولتحت، كل شيء ان شاء الله يعجب. اللهم الله يقتلنا يسر. مع الدراوش. مازال غنتواصل معك ان شاء الله. مرحبا. الله يسر الامور. النمرة ديالك رانا خديناها في المباشر، الله يسهل على الجميع. اجيو خوتي تشوفوا، لان السوق تبارك الله كما قال الاخ محمد راه فيه وهو نيت كيديروا جميع السلالات، والسوق راه فيه كل شيء متوفر تبارك الله. السوق الرحبه ديال الفقرة زوينة، ما فيها كل واحد على جهدو. كان زعما كنتمنى الناس اللي باغيين يتقداو يضربوا شي دويره في الرحبه ديال جماعة الفقراء، وراه تلقى كاين الكبار كاين الصغار. هادو خويا شحال؟ خويا عطيني هادو دايزين العيد، وهادو خدامين العيد. عطيني فكرة. شوف هادو قال لك صغار شوية، شوف هادو باش نشوفوا واخا شوفوا هادو مشاهدينا، وغادي نعطيكم فكرة على الثمن ديالهم. كنحاولوا نشوفوا الكبار ونشوفوا الصغار. شحال اللي عطاوه باش تباعوا هادو؟ 43 مشاهدينا، 43 الف ريال. كما قلنا كنحاولوا اننا نقربوكم من الكبار بزاف، الصغار، متوسطين، كل واحد على قد جيبو. ياك اخويا قال لي هادو 43. ها انتم شفتوا الاثمنه. الله يسهل عليكم، الله يجيب التيسير. هادو الكسيبه ولا الحولي د العيد؟ لا ما عرفتش والله، ما كنعرف ديال العيد صافي، حيت ما تنعرفش داكشي علاش سولت. واحد المرة مشيت كنقلب في واحد قالوا لي لا راه ماشي ديال العيد، هذا ديال الكسيبه. لا اختي هذا ديال هذا ديال العيد. اش من مرقد هادو الاخوان؟ مرقد ديال بني خيران. بني خيران، يعني الناس ديال بني خيران راهم حاضرين في الرحبه ديال الفقراء. شوفوا معنا هادو راه الحواله ديال العيد تبارك الله، المرقد ديال بني خيران. الثمن ديالهم غنشوفوا الاخوان اش الثمن يقولوا. اختي عطاونا 79. 79. شحال باش بغيتي تبيع؟ هو بغينا قلنا لهم 86، 86 ما كايناش. ما جاتش. السوق يعني شوية غادي ديك وكاين. 79 لا زاد دابا عليها الواحد، توكل على الله. نتوكلوا على الله. توكل خاصنا على الله. من بغيتي تخلي نمرتك ديال التليفون؟ لا. ما تخليهاش. لا ما انت هذيك كنخليوها اللي بغى زعما يتصل بك. ما غيعيطناش، راه عندنا حتى السوق غيعيطوا لنا. ما تعرف، شوف داكشي ديال الارض ما تفقدش الامل. ما علاش؟ يعيطوش، ما يعيط على اللي هو اللي باغي نيت يتقدى. هو اللي قول لي كنبيعوا نشريو حنايا بالبلاصه. في البلاصة ما كاينش معانا التليفون. والو ما كاينش تليفون. ممكن يقول لك شي واحد. اثمنه مزيانه، ما كاين لا غلا لا والو، السلعة موجودة. علاش غادي عاد نمشيو نديروا تليفون وعاد نبيعوا نشريو في التيساع؟ لا هنايا خلص دي. الرحبه في البلاصة. السلام عليكم. الله يسر لكم. اللهم امين يا الله رب يسر لكم. العالمين، الله يوفق الأثمنة- الجميع ان شاء امين. الله. ها انتم شفتوا خوتي هاد الحواله تبارك الله ما شاء الله. الأثمنة راه في المتناول. الأثمنة مزيانة. في المتناول. هذه راه كانت ب 92، ناقصه فيها الفلوس. اليوم دابا تعطينا فيها ناقصه فيها 79. الفلوس. العياد باقي ما باغيش يدخل، ما مازال يدخلوا ما دخلش العياد. تيدخلوا في خاطره عاد يدخلوا يبداو يشري. لاحظتوا معايا مشاهدينا هاد الحواله تبارك الله ما شاء الله، المرقد ديال بني خيران. الاخ قال لك عطاوني 79، ما كرهش كدا و80، ولكن قال لك اللي تزاد فوق 79 غيتوكل على الله. الله يسهل على الجميع، الله يسهل عليكم اخويا، الله يجيب التيسير. نشوفوا هاد الخير، نشوفوا هادو، نشوفوا هاد الخير، نشوفوا الاخوان يعطيونا فكرة على الثمن. شوفوا معنا، يعني لاحظنا بان الرحبه ديال الفقراء راه تبارك الله فيها الخير موجود. ويا خويا انا جاية عندك نشوف هادو ونجي. صباح الخير خويا، كي صبحتوا بخير؟ مزيان. اش هاد المرقد ديالاش؟ من هادو من بني وكيل. بني وكيل، حاضرين الناس ديال بني وكيل. شحال هذا الخير تبارك الله؟ 72. 72 اللي عطاوك. شحال بغيتي؟ غنبيعوهم 72. اللي جاب الله. شتي السوق شويه؟ عيان شوية. السوق طايح، يعني تعطى 92، كان باغي 72. 72، انا غلطت، 72، كان باغي شوية اكثر، لقى السوق طايح، قال لك حتى الا جات دابا 72 غادي يتوكل على الله. بغيتي تخلي لمرتك التليفون؟ لا لا. لا تخلى. ها انتم، ها سنان الحليب هادو با ياك. ها انتم شفتوا خوتي 72 تبارك الله. يلا اللي باغي يتقدى التحق الان مشاهدينا بالرحبه ديال الفقرة، جيو تقداو تبارك الله، الخير موجود، الاثمنه جد جد مناسبة حسب القول ديال الكسابه والبياعه والشرايات، يقولوا بان السوق اليوم راه طايح. السوق طايح ياك، السوق راه طايح، يعني فرصة للناس اللي بغاو يدخلوا يتقداو. غير كما قلنا ولاحظنا بان العيادة راه مازال ما داخلينش، اللي عنده فين يحط راه فرصة باش انه يتقدى بثمن مناسب ياك. نشوفوا الشاب، مازال السوق؟ مازال يطيح. ياك. مازال يطيح. هذا دابا انتم التوقعات ديالكم مازال غادي؟ مازال غادي يطيح. الخير موجود. الخير موجود الحمد ولا لله. لا يضيع شي. هذاك الشيء. واخا بغيناه يطيح. الكساب راه رابح رابح. ياك. مالو بشحال شاري، الله يجعل البركة. الله يسهل على الجميع، شكرا. اجي نشوفوا الاخوان شنو عندهم. شوف معايا هذا الخير تا هو، خذ فكرة بالصورة وعاد باش يشوفوا معنا المتتبعين فكره. شوفوا بعدا كيفاش داير، عاد يقول تني تني كما كتشوفوا معنا. ها انتم شو السنينات ديالو، ها ها. عطيني 140. ها انتم شوفوا على المباشر الاخوان تيوريو لكم هذا الخير كي داير. شحال الثمن ديال هذا الخير؟ 140 اللي عطيني. 140 يعني 70 الواحد. 70. 70. اذا بالنسبة لهاد الجوج اللي باغيين ياخذوهم بجوج هما هادو 140، يعني 7000 درهم، 70000 ريال الواحد، 3500 الواحد. انا ناقص السوق، نقص ناقص السوق، نقص السوق. هذا شحال كان كيدير؟ كان ب 80 هذا. كان ب كانوا 80. 160، ناقصه 100000 فرنك فيه. يعني السوق مشاهدينا راه تيقول بان السوق طايح، وبان اليوم هادو كيديروا 70000 ريال بجوج بهم 7000 درهم، يعني 140000 ريال. الله يسهل عليكم، الله يجيب التيسير. خير موجود. الخير موجود. العيادة دخلوا ولا مازال؟ لا مازال. مازال. مازال العيادة. دابا انتم غير الكسابه والبياعه والشريان مع بعضياتكم. بعضياتكم العيادة واحد 10 ايام سيمانه. 10 ايام عاد يبداو يدخلوا. والله يسهل على الجميع، الله يسهل عليكم الاخوان. هذه فكرة كما شفتوا معنا، السوق اثمنه كيقولوا السوق طايح، يعني فرصة للناس اللي بغات تقدى، فرصة للناس. هادو انتم تتشوفوا هاد الجوج هادو بجوج ب 7000 درهم، 7000 درهم. ها انتم واه واه كانوا 86 80 فين صافي، قال لك صافي. الله يسهل عليكم. اذا مشاهدينا نشوفوا اجي كيفاش خرجنا على الدراوش. قال لك خرجنا على الدراوش، ورا الطريقة باش هضرتي ما مزياناش، عادو كتهز يدك من الفوق، باش من حق تهز عليا يدك؟ باش خرجنا على هاد الدراوش؟ كيبيروا عافوك ب 70. عارف المصروف ديالو. وكيفاش حنا كنقولوا الواقع، قلنا انت الواقع، قلنا انت شنو عساس عليه شحال. انت كساب. ما عارف والو. انت كساب. ما عارف والو، الله يعلم. انت كساب. وعوض ما دير بحال هكا اعطي رايك، اعطي رايك، ما تقولش خرجتوا على الناس، اعطينا الراي ديالك انت وندوزوا الراي ديالك. اللي بارك في البيرو ما عارفش هذا شحال كيسوى. ما بغينا نوريو له دابا شحال كيسوى. شحال كيسوى هذا، شكون اللي عساس عليه؟ دابا بلاتي وبلاتي نتفاهموا انا وياك. دابا قلتي انت هذاك اللي جالس في البيرو ما عارفش، وهذا هو الدور ديالنا، بغينا نعرف نوريو له. قلنا انت يورا طالب شحال بقيوم على مولاه سارح وبيعت عساس في الليل. دابا عطينا مثال هذا دابا بشحال غيدوها في الليل كيقولوا له. ولكن دابا حنا بلاتي راه عندكم الدعم، ما كفاكمش، ما كفاكمش. كاين اللي ما تيقنعوش. انا بعدا لقاني ربي غير مع الكسابه اللي قانعين. هذا السيد ما قانعش وما حمدش الله، هو تيقول لك واش عارف. حنا جينا باش نوريو للمتتبعين شحال الثمن ديال الحولي وعطيناهم الثمن بانه طيح، هو ما عجبوش الحال اننا نقولوا الثمن طايح. هذا هو الواقع، الناس باغا تبيع، في المشكل الناس قنعات، الناس قنعه بالقليل، الناس شاريه باغا تربح غير ب 100 درهم 50 درهم. في المشكل علاش كتضيع عليهم السوق؟ هذا السيد كيضيع عليهم السوق العباد الله، وحنا كنقولوا الواقع. هذا هو الواقع. اذا مشاهدينا، شوف الواقع هو هذا، راه الكساب شاري العلف غالي، الكساب شاري العلف غالي. اعطيني فكرة على العلف وعلى هذا، ناخذ حنا كناخذوا كل شيء، اعطينا فكرة على العلف. شي بحال هاد الناس، بحال هذا دابا تيتشرى ب 50000 ريال، كيضرب 5 دراهم، ضربي ليه 360 عام، 360 نهار، شحال تجي فاش في العام؟ تجي 36000. اللي مصير عليه. واه. ملي كتجي تدخل وشاري تاع بحال هذا دابا غادي يسوى 70 74، يلا تتشدي. الكساب واش غيضيع ولا بحرجه با قد قد؟ يلا تيجيبها بيله. انا نجي عندك حتى انت عطيني، قول باش يدوز الصوت. كلمة واحده، كلمة تصنتيه، نبغي كلشي يسمع. هذه راه عبليه، نهار يهزوا ستيلو يطبقوها حرفه تصيب سوق خاوي. واه راه بليه. ياك هذه فكرة. هذه بليه، يتهرس وينوض، يتهرس وينوض، يتهرس وينوض، مبلي. سبحان الله، يعني فعلا دابا فهمتك دابا الكساب. لك بالله العلي العظيم، اقسم لك بالله العلي العظيم، وهاد الناس لا كذبت، واحد ينقز يكون شجاع يقول لي الله يمسخك، يهز ستيلو ما يشريش معزة. فهمت القصد شوف ديالك. نقول لك واحد القضية، لا قبيلة ولاد عزوز، لا ولاد عبدون، لا الفقراء، كل ما فلوس الطاليان والله لا كسبوا خروف. فهمت القصد ديالو. مشاهدينا، انا غادي نقول لكم شنو قصد هاد السيد. قصد بان هاد الكسابه واخا كيضيع كيبقى شاد ثاني ويعاود. علاش؟ البلية قال لك الا مشى شد الورقة والستيلو ويبدا يضرب الحساب شنو بشحال باش شرا وشحال خسر، ما يعاودش يعاود يدير الكسيبه ولا يقدر يخوي ديك هذا. ولكن بالبليه ديالهم وولادهم المهاجرين، لان ملي كنقولوا الفقراء كنقولوا الفاسيس كنقولوا ولاد عزوز، فيها مهاجرين خارج ارض الوطن، الاغلبية في ايطاليا، وليداتهم تيعاونوهم باش الاباء ديالهم يبقاو في. نعم. تاكل 300 في النهار الغنم. ياك. والله ما سبدك منها، هاي خربق هذا يقول تاكل 60 ريال الغنم، تاكل 300 في النهار. قال لك يعني كاين واللي سارح راه كان يسرح ب 60000 في الشهر، 300 كتاكل غنم في النهار. يعني كما قال الاخ البلية وصافي. 300 ضرب الغنم في النهار بدون السارح. قال لك تقريبا 15 درهم اللي تاكل الغنم في النهار، يعني 15 درهم تاكل الغنم في النهار. الفصه شحال؟ الفصه صابحه اليوم ب 2700، ايوا ضربي الحساب. والله 15 درهم. فينا هو الشعير، فينا هي النخاله، فينا هي الذرة، فينا هو السكالي. حنا بليقين بها من الصور ديالنا، بليقين بالكسيبه. ولكن كما قال لك الاخ المحترم، لا درتي ستيلو ورقة ما تزيدش ما تعاودش، معزة ما تشريهاش. ولكن الحمد لله حنا مع كما تنقولوا طالقينها تسرح، ربي يسر، طالقينها تسرح. هذه هي ديال طلق، عشتي هاد الكسابه ديال هاد النواحي، والله الا كما قالوا طالقينها تسرح. البلية ما خلاتهمش واخا يضيع صافي، ديك البلية خلاته ان ديما يبقى يدير الكسيبه. ونطلبوا الله لا يضيع شي واحد، ما يضيعش الكساب، ما يضيعش اللي كيبيع ويشري، وما يضيعوش حتى العيادة ان شاء الله، ويدخلوا ويلقاو اثمنه مناسبة، والله يسهل على الجميع. هادو ما سولناش على الاثمنه ديالهم، ديال من هادو؟ ما كاينش مولاهم، هرب لينا مولاهم هرب. المهم ناخذ عاود فكرة مازال في السوق، خليكم معنا. نشوفوا هادو، شوف خذ فكرة، ناخذ فكرة وعاد نشوفوا مولاهم يعطينا الاثمنه ديال هاد الخير. السلام عليكم، صباح الخير خويا. هاد الخير ديالك ديال الله وديال الله اللي رزقك به. هاد الخير شحال؟ بغينا ناخذ فكرة على الثمن. يا بنتي عطاوها 67 اللي عطاوك، شحال بغيتي؟ هو بس بغينا الله، ما عرفنا ربي شحال مكتب لنا باش تباع. زعما شحال باش تقنع نتايا وتقلبي؟ والله ما كاينش لا يقنع في الدنيا كاع، ما كنقنعوش، ما فيناش القناعة. والله ما كاينه فينا القناعة. والقناعة شنو هي؟ هاد الحرفة تحدات بزاف، اقسم لكم بالله تتحدات. وعندكم فيها الربح ولا ضايعين؟ ما بقاش فيها الربح. عرفتي اش قال لي واحد؟ قال لي عرفتي هاد الناس وكان يهزوا الورقة والستيلو، قولوا ندخلوا لهاد الحرفة اللي نعرفوا راجل يجي يدخل يبيع ويشري فيها. الناس تتنوض مع 12 ديال الليل تتقاتل، وبلا عاد فاش كتبقاو عساسين عليهم. راه مرتو غايبة خدامه وتتمشي تخدم وتتزيد تعطي الكارو باش يكمل. لا شوف حتى واحد، شوف حتى واحد، حتى شي واحد، شوف حتى واحد فينا ما يقدر ينكر بان الكساب كيضرب تماره، البياع والشريته وتيدخل مع الجوج مع الثلاثة. بالله. هذا قلتي لي 9 شحال قلتي لي؟ 67. لا هذا شاريها مولاها ب 67. لا ما يمكنش. ايوا انا شريتها من عندهم 67. لا شحال موكله الزريالات راه الخروف البيض هذه باقي غير تحت امه ب 52000. كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا يعني السوق والثمن طايح، ولدرجه ان خلات الكساب ويقول لي واحد نقاطعوا العيد. لا، اللي تيتقاطع العيد اللي ما باغيش يعيد وما يشريش الولاد والعيد راه ماشي راجل. هذا غير تنوض ليه المراه تيجيب لها تليفون ب 70000. واه واه والله العظيم بالله. اجي قول لي واش مشاهدينا اللي فهمت هو ان تيقول لك ما يدخل الرحبه غير الراجل من طبيعة الحال، حيت اللي غادي ينوض مع الجوج د الليل والثلاثة ديال الليل ويجي يدخل الرحبه، فمن طبيعة الحال هذاك النوع باغي يضرب تماره ويجيب الرزق ديالو بالحلال. الله يسهل على الجميع. لاحظنا بان بزاف ديال الناس لاحظوا بان السوق او الاثمنه نازله، وهذه هي اللي خلاتهم شوية حتى هما تيقول لك زعما حنا مصيرين عليهم بزاف، ضاربين عليهم تماره، ولكن ملي جينا للسوق لقينا الثمن طايح. هي كذا هو القصد، يعني ضربتوا تماره وفي الاخر ملي دخلتوا للسوق كتلقاو الثمن طايح. هادو 67 خوتي، هادو 67 67. وكي جاك الثمن اللي قال لي؟ رخيص. رخيص. هذا دابا با شحال هادي شحال كان كيدير؟ كان كيدير 80 90 كان كيدير الثمن. لاحظتوا معنا مشاهدينا الثمن ديال 67 67. كيقول الحاج بان راه ثمن رخيص ومناسب. اذا الثمن اليوم في الرحبه ديال الفقراء ثمن تيقولوا جد مناسب، اللي باغي يجي يتقدى عند هاد الناس مرحبا به. اذا مشاهدينا خدينا فكرة على الرحبه ديال الفقراء، خديتوا الاثمنه، شفنا الحولي الغليظ، شفنا الحولي الرقيق، خدينا الاراء ديال البياع والشرايه، خدينا الاراء ديال الكسابه، فكل واحد كاين غير الخطية، ما كاينش الثمن، ما كاينش الثمن اليوم. هادشي اللي لاحظت. وين هو الثمن؟ هو هذا حاول يطلع على مولا ب 40000 من عام الكوكو يوكل. شتي لاحظت والله الا لاحظت بان الناس كلشي قال لك بان الثمن طايح. كاين لا ثمن لا والو اختي والو. الكسابات يضيع. يعني فكرة اللي تعطات اليوم الكساب تيقول بان باع بثمن ما كانش معول عليه، يعني خسر عليه العلف تماره. وحنا كنعرفوا الكساب كما قلت ديما راه ماشي بوحدو كيضرب تماره، هو ولادو مراته كلشي كيضرب تماره، ولكن ملي دخلوا للسوق لقاو السوق طايح. الحمد لله. عطيني فكرة على كاملة خدامه مع الكساب، مع الكساب ولادو ومراته كلشي خدام. الدري اللي عنده 5 سنين خدام يرد البهيم، كلشي محن كلشي مضروب. دخل السوق لقى الثمن طايح والو، ما كاين لا ثمن لا والو. العلف غالي، السي كريم داير 8000، الدار دايرة 8000، فاصه دايرة 3000 الباله، كلشي غالي. مازال ما دخلوش العيادة وما كاين حتى حاجة. ها الناس جايبين اي هما العياد لا هما اللي غيهزوا، ما باغيوش يشريو. كاين عاود اللي ما عندوش فين يحط، هذا هو المشكل. ايوا هذا هو اللي كاين. انا نعطيك مثال، انا لقيت اليوم حولي وعجبني وثمن مناسب وغنبغي نشريه، ما عنديش فين غنحطو. متفق معاك. ساكن في appartement ولا هذا راه ما عندوش فين، يعني باقي الوقت. هذا هو المشكل اللي واقع. نتمناو الخير. كاين اللي كاري غير بيت ما عندوش فين يحط. فين غادي يحط؟ العياد هو الثمن مناسب ليه، العياد بالنسبة للعياد مناسب، وما الكساب مسكره ضارب تماره. اليوم لقيت الكساب ضارب تماره الكساب، والعياد راه الثمن مناسب ليه انه، ولكن كما قلتي انت الاخت راه الوقت فين غيحطوه 20 يوم فين غيديروه غينقص، يعني وكان عنده فين يحط اليوم ثمن مناسب باش ثمن مناسب. مشاهدينا اليوم الكساب شوي طالع له الدم. الكساب اليوم ساخط شوي على الوضعية، لان تيقول ماشي هذا هو الثمن اللي خصني نبيع به. تنطلبوا الله الا كان الكساب ضايع الله يعوضه خير. بالنسبة للعياده مازال ما داخلينش، كيقولوا له كان دخل العياد اليوم غادي يتقدى بثمن جد مناسب، ولكن حنا كنعرفوا بان العياد الا ما عندوش فين يحط راه ما يمكنش ياخذ دابا. نتمناو من هنا للقدام، يعني دابا كاع الاسواق اللي دزنا شفتوا معنا الكفاف، شفتوا معنا ولاد عبدون، شفتوا معنا الفقي بن صالح، شفتوا معنا الخميس ولاد عزوز، شفتوا معنا اليوم في السبت في جماعة الفقراء. درنا استجواب مع الكسابه، مع البياعه والشرايه، مع اللي جاو غير يضربوا دويره حتى هما ياخذوا فكرة. السوق راه طايح، الجودة موجودة، الخير موجود، اللي بغى يتقدى الله يسهل عليه. بالنسبة للكسابه قال لك شدنا البلية، اما شي ربح راه ما عندناش. البلية اللي شدنا لو كان هزينا الورقة والستيلو ونضربوا الحساب والله لا باقي جلسنا حتى بديك العروبية. ولكن هنا ملي كنقولوا الفقراء، كنقولوا ولاد عزوز، كنقولوا المفاسيس، كنقولوا هاد النواحي هادي، كنعرفوا بان الابناء ديالهم. كاينين خارج ارض الوطن هما مساهمين معاهم، لهذا ما كيلاحظوش وما كيضربوش الحساب لهذيك الخطية مثلا اللي كتكون عندهم، ولا داك الربح اللي ما تيكونش عندهم، ملي كيحسبوا في هامش الربح ما تيلقاوهش. هنا كيقول لك صافي انا غير البلية باش نبقى في بلادي، ولا نبقى في العروبية، ولا نبقى في البادية ديالي، ولا نبقى في تراب بلادي. فلهذا مشاهدينا كنتمناو لكل واحد الخير، الله يسهل على الجميع. كانت هذه فكرة وكانت جولة بالرحبه ديال جماعة الفقراء اقليم خريبكة. صباحكم مبروك مشاهدينا، وعواشر مبروكه ان شاء الله، الله يسهل على الجميع. بالسلامة عليكم.